صفقات النادي الاهلي الجديده. النادي الاهلي عايز هيتعاقد مع اتنين اجانب، واحد مهاجم وواحد في الظهير الايسر. علي معلول ويحيى عطية الله مش مكملين معاك. يحيى عطية الله هيمشي قبل كاس العالم للانديه. علي معلول في اخبار بتقول ان هو مش هيروح معاك في كاس العالم للانديه، حتى لو راح معاك لكاس العالم للانديه هو كده كده مش هيكمل لما بعد كاس العالم للانديه. فالنادي الاهلي في اتجاه للتعاقد مع اتنين اجانب، واحد مهاجم والتاني ظهير ايسر زي ما انا قلت لك. هتقول لي ازاي وعدد الاجانب مكتمل عندنا؟ هو الاهلي بيبحث حاليا ان هو يتعاقد مع اتنين اجانب تحت السن، والاتنين الاجانب من افريقيا، وفي واحد منهم بدون نادي حاليا. مهاجم كويس جدا ولاعب حلو، يعني عنده 19 سنه ولاعب كويس. الفيديو الجاي ان شاء الله اكون جبت لك اسم اللاعبين اللي الاهلي عايز يتعاقد معاهم وهقول لك عليهم. بالنسبه لاخبار المدير الفني للنادي الاهلي ماركو روزا، مفاوضاته فشلت مع النادي الاهلي. اصلا مفيش اي مدير فني من اوروبا كبير عايز يخاطر بتاريخه ويقول لك اجي النادي الاهلي. يقول لك النادي الاهلي يعتبر اضعف واحد في المجموعه دي من وجهه نظره هو يعني. فما بيقول لك ما اجيش اخاطر بتاريخي مع نادي مش هيعمل لي حاجه.